مهما كتبوا وقالوا عني، مهما حتى يوصفوكي، لسه برضو يا بلدنا لسه برضو مقدروكي. قالوا انت خلاص وقعتي، ده انت صورة جوه صورتي. قالوا انك انتهيتي وقلت مصر ما تنتهيش، ده انت فيكي اقوى جيش. انت زي ما انت طول عمرك منارة، والحضارة والحفاوة والحلاوة كل ده يزيدك غلاوة. وهم لسه بيوصفوكي، وهم لسه بيوصفوكي. مع زين محمد حسن وقصيدة للأخت وصديقة من تلا أصالة مديحة مكي. السلام عليكم. طبعا الأستاذة مديحة هي مرة في الفيسبوك عايدة بتاعنا شاعرة من كل المؤسسين وكده أصالة وشاعرة جميلة. بس طبعا الظروف منعتها إن هي تيجي، وهي عشان بنت عافية فحبت تبعت القصيدة. السلام عليكم. السلام عليكم. هي بتقول فيها وحشتيني ومش قادر افكر انا غير فيك. كنت بشوف كلمه بحبك وضيع عينيكي، لكن قصدي الطيب كان نظره وداع ممزوجه دمع عينيكي. كنت داري الدمعه بفمك، وقبل ما تنزل الدمعه داري اطول في ايديكي. تعبتيني وخدتيني من بحر عينيكي وسامعه صافيه مفروشه مهموم سهرانه ويايا بسلام الدين. رميتيني وكنت شايف الضلمه بين النجوم. انا بحبك والحب اعمى وهو زيك وزي قلبك القاسي. ظلمتيني وبعت الحب بايديك، تشالي مني كان اسكت معاه الدنيا والمال من قلبك الخالي ومتسكت. كسرتيني زي زجاجة خمر كانت فاضية، ما تسكرش لكن وهم الحب ياليها. ما تنسيش ان الدنيا دوارة بكأس الحب بين العشاء اهي ليلى. اعذريني حبيبي قلبي من حتة، لو فكر تاني يوم يناديكي، لو فكر تاني يوم يناديكي. شكرا. مرحبا بالاستاذ كمال كرباش، كان متاخر اغسلوا نص يوم نص يوم على استاذ كمال كرباش.